فوق ما مجروح انه بيريد يصورني. فوق ما انت شنو؟ مجروح. ليش مجروح؟ قلبي مكسور. يا ستار يا ربي. عظيم، بس الجو بارد، بس من تذكرت الشعر قلبي احترق. ليش؟ اي والله، اسمعك؟ تسمعني؟ انت تكتب لو؟ لا، بس هيك بيت هذا عجبني، اي بس انجرحت. انا اجاوبك بشعر. يلا. بتشوني وانا اللي كنت ما اقبل اتمشى بمطر ويصير مي على خدي، قد ما شفت بعدك حزن منا لحد يوم الدفن راح ابقى عايش وحدي، ولو عندي حظ كان ما رحت، بس انا حظ ما عندي. حياتنا المهند. عمري. جاوبك بشعر؟ إيه. اسمع، الفرقة انواع، هاي الفرقة من يا نوع؟ اش تجيبك دمعتي لو كلمة الآسف؟ دخيلك شكي يقتل، قل لي اريد ارتاح، كل شي بداخلي من الهجر خايف. بديهيتي وفراسة عقلي والصحبان بالإجماع قالوا غيرك موالف. أسددني الحكي الوالف.